عليكم خوت ديالي، الخواتات ديالي، كي دايرين؟ ياك لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ بغيت نشارك معكم اليوم، جيت هنا نتقدم للكاريفور، ما خرجش بكري. مولفه تنمشي نتقدم السوق، ما خرجش بكري وجيت هنايا للكاريفور. تعجبني الخضرة هنايا، حتى هي فريسكا. الطراكوس بشحال؟ القطبه الفوقانيه دايرة 5 اورو، 5 اورو. التحتانيه دايرة 3 اورو 76 سنتيم. هاد البسباس حتى هو داير 3 اورو الكيلو، بحال 600 ريال. هنايا داير 2 اورو، داير 2 اورو 33. هاد الكبال هذا poireau تا هو داير 2 اورو 6. الحاجة مشيتي؟ ها بقيت نتسنى في البنت اللي جات معايا. هاد البروكولي تا هو شحال داير؟ داير 2 اورو 18. ايوا هذا معدنوس راه هو تا هو داير الفرانك، واقيلا القبيطه. انت تعجبني الخضرة هنا، الصراحة تعجبني الخضرة هنايا. حنا بدلنا اليوم بالتعاويض المؤلم. المهم اليوم جينا شاركنا حاجة اخرى معاكم. والله الا ما جيتش بكري ومشيت للمدرسة وعاد جيت نتقدم. شحال الطوماطي دايرة؟ دايرة 400، دايرة 470، دايرة 470، ولكن الانواع فيها هذه 470، هذا النوع هذا. هذه ديال البيره، هذه هذا النوع هذا داير داير تا هو بحال كاسي، ما خاصة والو على 400 ريال. تسنى غنشوف. المهم ما تزابيوش خود ديالي. خصني ناخذ الحامض مع باغا نهز، باغا ناخذ الحوت، خاصني ضروري من الحامض ناخذو. غالي هاد الحامض هذا، سميتو الليم. رخيصة على البينية، هي اللي رخيصة. Que si la línea para pagar. هذا الكركم عرق باقي حي زعما ما. ويلي الكستانية بشحال دايرة؟ دايرة 7 اورو 13 سنتيم، اللي جاية قريبة 1500. هادو غاليين، هاد ال fruit هنايا غالية. هادي ديال صافي. دابا غنمشي ناخد الحوت. المهم راه تقديت شنو خصني نخلي على الحوت نمشي ناخدو اختي. انتو بشحال؟ 2 اورو 25. فين بشحال؟ non هذوك راه الحمراء. c'est بشحال؟ اورو 90. Non الحاجة ناخد غير نص كيلو من هاد ال pepino حيت باقي عندي، وهو لا طول عي سيمانه تيخسر كله. غناخد نص كيلو بوحدو. غناخد السرديل دير 50 درهم، 5 اورو بحال شي حاجة. غناخد هاد السمطه هادي زوينه، عجبتني، دايرين لي حتى هي 5 اورو. سيات من precio ديالها. غنشوف شي حاجة اخرى ناخذها حتى هي. المهم سمحوا لي، راه التليفون كاع مضبب. ايوا جيت ناخذ داكشي اللي خصني. تيبغي ليا ولدي تا هو شي حاجه. هذه شحال؟ 10 اورو. هذا الثوم تا هو داير 10 اورو، 11 اورو الكيلو. يلا بقاو معايا الخوت ديالي. بغيت كيلو، 2 kilos de merluza، un kilo de sardinas. هادشي quiero yo. الخوت ديالي، الحوت اللي تقديت ها هو، شفتو؟ تقديت كيلو ونص ديال المروسه وكيلو د السردين، وغنشوف شنو غناخذ اخر ثاني. الميزار هو تتعزيز عليه ديك ال sepia، تيحماق عليها، خاصني باش نديرها ليه. خديت، ولكن ضروري خاصني نزيد شي حاجة اخرى. الميزار هذا الطون مرة اخرى يكون عندي الوقت، دابا ما عنديش الوقت. لا تنشدو تنصاوبو في كسكاس انا المهم دابا غنديو غنشاركو معاكم. Vale. كيلو medio kilo de sepia، ما بغي كيلو رغالي داير 15 اورو، نص كيلو داير 7.50 اورو. Quiero medio kilo, por favor, de su esta, sí. ما نصورش الناس. Medio kilo solo. خواتي ديالي، ها هو السردين اللي انا جيت انا خوتي للدار. ها انا وصلت لداري، ها هي. عييت خوتي والله. قلنا نبدلو الخوت ديالنا، الروتين اللي راه حنايا عايشين فيه ديال الاكتئاب. هذا الحوت جبت، هذا جبت، هذا طرقت الجزار، خديت من عندو تا هو داكشي اللي خط النزار وصافي. وجدت شوية ال sepia. الخوت ديالي، الخواتات ديالي، تحية لكم، شكرا لكم، وما تنسوناش ب j'aime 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 وباشتراكات، واللي ما مشتركش تشترك فضلا ليس امرنا. الخوت ديالي الحباب الغاليين، سمعتوني؟ المهم هادشي كلشي 5 اورو، 5 اورو الكيلو السرديل. يعني جبت هذاك الشيء بحال اللي تشهيتو بزاف كاع، وبان ليا نقي جديد، قلت نديه باش نديرو في الفران، نديروه في الفران، ما نديروش frito داكشي، ما نقليش. صافي هادي انا غندير فيها الحامض وندير فيها داكشي، خليتها الغدا. المهم لكن من هلتني نتغداو بيها، بقينا بالحياة نتغدى بيها، متنا الله يرحمنا من اللي جا هنا راه ياكلها.